سيدي هذا رمضان ندير ستوريات وانا فرحان، لانه العام اللي فات والعام اللي فاتت كنت ما كنبغيش ندير ستوريات في رمضان بالنهار، وانتم عارفين، لانه ما كنبغيش نلبس حوايج البنات، ما كنبغيش نبان بالشعر طويل، ما كنبغيش نبان بزاف ديال الحوايج. كنحاول ما امكن انني في رمضان، سبحان الله، والناس اللي متابعيني من زمان عارفيني انا في رمضان ما كنتش كنبان، لانه بصح ما كانش عندي الوجه كيفاش نهضر معكم في رمضان اصاحبي. كيفاش غادي ندير ستوريات وانايا صايم وانا طالق الشعر ولا جامع الشعر، ما نعرف كيفاش، ولا لابس حوايج البنات؟ ما يجاتش. فانا في رمضان ما كنتش نخرج اصلا كاع، لانه باش ما نلبسش حوايج البنات كنت كنتفادى انني نخرج. دابا مع هذا رمضان ما كاين غير ستوريات وعايش normal، لانه ما غادي نتسبب الذنب حتى شي واحد. الا كانت شي وحده مزعوطه فيا، هذيك اللي غادي نوكل ليها رمضان. شي وحده مزعوطه عليا وكنعجبها، صافي. اما زعما الدراري الحمد لله، دابا الدراري ولاو كيحترموني صراحه. من نهار درت داكشي اللي درت، صراحة تحية لكم ولاد بلادي، والله والله انا.